خشب انكسر وهو ما انكسر. تليفون اللي شو ما عملت فيه ما بيصير له شيء. بدك تحكي مع الشريط تحت الدوش او انت واقع بالبانيو عادي فيك تحكي من تحت المي. هلا هذا صار من اقوى التليفونات الموجودة بالسوق. جوزاتك بتكسر فيه، بتطحن الجوز. يعني اذا عم تركض sprint انت على البحر او نزلت من السيارة وقع من ايدك ما بينكسر، اقوى منك. اذا كنت عم تكشت بالربع الخالي ونسيته 4 سنين بضله عايش، ما بيصير له شيء. يعني اذا بيوم انت تسلقت الهيمالايا ووقع منك التليفون بضل عايش حتى لو 10 سنين ما بيصير له شيء، شغال. ما دام عم تطبخي لجوزك وكبيتيه مع الاكلات بالطنجره بتلحقي بتشيليه عادي، ما بيتاثر. يعني تليفون لا بيتاثر بحرارة، لا ببروده، لا بكسر، لا بمي، لا هوا ولا شيء. وحتى كمان فيك تستعمله لتشرج منه تليفونك الثاني او لتشرج منه speaker ك بالبر. 8300 ملي امبير بتحطه بال speaker بيشحن. يعني هالتليفون اللي عملته Honor ال X9D مميز جدا، الكل لازم يشتريه. شيل كل المواصفات على جنب، كاميرته 108 ميجا بكسل.